نجوم آرت والنجوم صوت وصورة. اليوم حاضر في مدينة العيون اجل واحد ال projet ضخم بزاف اللي هو نوستالجيا، بمناسبة ذكرى 50 في المسيرة الخضراء، وهو projet تحت رعاية السامية لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، وتحت اشراف وزارة الثقافه. انا فخور جدا كممثل، انه هذا كيمثل لي حدث كبير في حياتي، لانه باش تكون ممثل وتمثل في حدث كبير تاريخي بحال هذا سيبقى لي التاريخ، وهو غادي يبقى شي حاجة على العاتق ديالي اللي هي زوينة بزاف، وغادي نبقى نتفكرها دائما وابدا، لانها مسرحية تاريخية وملحمه تاريخية وطنية، ويعني كل ممثل سيكون فخور اذا تم زعما المناداه عليه باش يشارك في هذه الملحمة اللي هي كبيرة جدا، واللي قدمنا العرض الاول قدام السيد وزير الثقافة والسلطة والناس كلهم ديال العيون، وهذا vraiment فخر بالنسبة لي كبير بزاف، ويبقى دائما زعما مخشي في العقل ديالي، عمرني ما غنساه. بالنسبة لمدينة العيون، صراحة انا اول مرة كنزور مدينة العيون، هي مدينة ساحرة وبهرتني، البنية التحتية كبيرة جدا، الناس ديال الله يعمر هذا يعني مضيافين، الشعب كريم جدا، يعني كتحس براسك يعني في واحد البلاصة اللي تبغي تبقى فيها، تبغي تعيش فيها، لانه بصدق انا دابا جيت واحد 4 ايام، عجبني الحال بزاف، كنحس براسي وسط خوتي، زعما داكشي جميل جدا وعجبني الحال بزاف صراحة، ونتمنى يا ربي شي نهار نسكن في العيون، لانه مدينة رائعة. عجبكم الفيديو؟ ما تنساوش الاشتراك في قناة نجوم آرت باش يوصلكم كل جديد الساحة الفنية.